السلام عليكم. Bon, نكملو toujours مع الدرس تاعنا تاع l'héritage. مثال، عندنا une autre classe يسموها classe C. نروحو نكريوها، new class، نسموها C، finish. هاد la classe C تورث la classe B. هاد la classe C تورث la classe B. Bon, حنا واش عندنا في la classe B؟ عندنا B تورث A، B تورث A، وعندنا C تورث B. اذا C تورث A. شغل هنايا B تورث A بطريقة مباشرة، mais هنا C ما تورث A بطريقة غير مباشرة. نروحو نشوفو est-ce que صح تورثها ولا لا لا. نفرغو هاد les données، نفرغو هاد les données، نروحو نكريو objet la classe C. مثال C، C1 reçoit new C، ديرو C1 point. لاحظوا Java 1، Java 2 تاع la classe A، تاع la classe A. ومنه فإن la classe C تورث la classe A بطريقة غير مباشرة. نحبو نتأكدو أكثر، نفاسو هذا ال mot extends، mot extends، mot extends. نولو l'affichage، نكريو l'objet C، C1 reçoit new C. نروحو نشوفو l'objet واش يعطينا. وراهي Java 1 و Java 2؟ والو، ما كاش، ما كاش. علاه ما كاش؟ Parce que ما كاش extends. La classe C ما تورثش la classe B وما تورثش la classe A. كي نعاودو نردو لها extends، extends A بهاد الطريقه، extends B، عفوا عفوا، la classe C extends B. Bon, B تورث A و C تورث B، اذا C تورث A بطريقة غير مباشره. هنا malgré la classe، هنا la classe C كيفاش تعاملت مع la classe B؟ تعاملت على la classe B على انها معمره ب les données هادو، هاد les données Java 1 و Java 2، parce que B راهي ورثت A. اذا هذه طريقه نسموها الطريقة المباشره، وهذه نسموها الطريقة غير مباشره. نعاودو نولو ونتاكدو. C كون نديرو دوك C1 point، واش نلاحظوا؟ خرجت لنا Java 1، ونزيدو نولو نلقاو خرجت لنا Java 2. هذه هي القوة تاع l'héritage. نكزيكيوتو نشوف، لاحظوا hi و hello. هكذا نكون وصلت باش نكمل الدرس تاع l'héritage. نلتقي في الدرس القادم ان شاء الله.